Ladies and gentlemen, the Oscar goes to Filmer. Congratulations. I'd like to thank the Academy. ولا ما محتاج أصلاً لأنهم عارفين إنه أدائي يعني كان أعظم من تجمعهم الخبل ذا وتصاميمهم وأصنامهم. ومارلون براندو أصلاً قال لي إني ما أحضر الأماكن هذه. العيال جايين قلنا نيجي نفلها. Thank you. لا ترجع الشورت بان. تخاصمني أنا ليش طيب؟ ايش هذا اللي مسوي له هوست اوسكار بوجهه ما يروح هو المقصة يجيب البنطلون ليه من الصراحة. مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز العظماء في كل مكان. نعم باقي بس يومين تفصلنا عن حفل توزيع جوائز الأوسكار من الأكاديمية، وبهذه المناسبة قررنا نعمل هذا الفيديو اللي نشرح فيه بشكل مبسط كل جائزة من 24 جائزة اللي تتقدم أثناء الحفل، بالإضافة لتوقعاتنا للفائزين في كل فئة. فلتس جو. خلونا نبدأ بجائزة أفضل ممثل في دور رئيسي، وتوقعنا المتواضع في هذه الفئة من الخمسة المرشحين الوحيد اللي ما شفته هو أنطونيو بانديراس من بين أند جلوري، لكن توقعي حيروح لجوكر لهواكين فينيكس، بحكم أنه شخصية جوكر أعطت هواكين فينيكس المساحة الكافية أنه يبدع ويسلطن ويقدم موهبته كاملة، فما هو تقليلا في الآخرين بس جوكر أعطى المساحة الكافية فهواكين فينيكس. نيجي لأفضل ممثل في دور مساعد، وهنا شوية الاختيار كان صعب لأنه عندك براد بيت وانس أبون تايم من هوليوود، وعندك جو بيشي والباتشينو في ذا ايرشمان، والحقيقة تعبت كثير عشان أطلع بواحد منهم. عقلي يقول لي براد بيت من وانس أبون تايم من هوليوود، لكن قلبي يقول لي جو بيشي لأنه كنا مشتاقين له ورجعته كانت رائعة ودوره كان مغاير عما كنا نتوقع، فجو بيشي. نيجي لأفضل ممثلة في دور رئيسي، وللأسف هنا ما أقدر أعمل توقع سليم لأني ما شفت إلا فيلمين من الخمسة ترشيحات، وما بين ماريج ستوري سكارليت جوهانسون وبومبشيل تشارلز ثيرون حقول سكارليت جوهانسون ماريج ستوري. ونيجي لأفضل ممثلة في دور مساعد، وهنا ينطبق نفس الكلام، للأسف ما أقدر أعمل التوقع عشان ما شفت كل الأفلام، لكن ما بين لورا ديرن في ماريج ستوري، سكارليت جوهانسون جوجو رابت، ومارغو روبي بومبشيل حقول أيضا سكارليت جوهانسون جوجو رابت. ونوصل لأفضل تصوير سينمائي، وهذه الجائزة دائما تقدم للدي بي دايركتور اوف فوتوغرافي حق الفيلم، ويعتمدوا فيها على التقييم على الصورة، الإضاءة، الألوان، وكل ما يعني بالسينماتوغرافي وحركة الكاميرا. وتوقعنا في هذه الفئة يذهب إلى 1917. روجر ديكنز قدم ملحمة سينمائية تصورت بتفاصيل وبقدرة إنتاجية هائلة، فنتوقع لها أفضل سينماتوغرافي. ونوصل لجائزة أفضل مخرج، ويبنى التقييم فيها على اختيارات وقرارات المخرج وتوجيهاته للكرو للكاست في كل تفاصيل الفيلم وبناء على رؤيته الكاملة. وتوقعنا في أفضل مخرج 2019 مع كل زعل وألم قلبي إني ما حقول سكورسيزي ذا ايرشمان، حقول بونغ جون هو باراسايت. نوصل لأفضل فيلم عالمي، ونعني فيها الأفلام الغير ناطقة بالإنجليزية، زمان كانوا يسموها أفضل فيلم أجنبي، ورغم إني أنا ما شفت معظم الأفلام في هذه الفئة إلا إنه الإجابة واضحة والتوقع بسيط وصريح، باراسايت. وصلنا لأفضل فيلم أنيميشن طويل، وباختصار هي الأفلام المرسومة أنيميشن وتكون مدتها أكثر من 40 دقيقة، وما شفت منها إلا كلاوس، I Lost My Body، وتوي ستوري 4، وأتوقعها ل I Lost My Body. وبعدها مباشرة حتلاقي جائزة أفضل فيلم أنيميشن قصير اللي للأسف ما شفت ولا واحد منهم فما أقدر أتوقع. ونيجي لأفضل فيلم وثائقي طويل، وهذه أتوقع واضحة أيضا. وثائقي يعني فيلم حقيقي يوثق أحداث، يوثق تاريخ، نكبات، سياسة، أيا كانت قضايا معينة. وما بين الأفلام اللي مرشحة صراحة ما شفت إلا فيلم واحد اللي هو فور ساما، وأنصح فيه جدا. وبعدها مباشرة برضو حنلاقي أفضل فيلم وثائقي قصير ينطبق عليها نفس الكلام، للأسف ما شفت ولا فيلم منها فما أقدر أتوقع. والآن مع جائزة أفضل تحرير ومونتاج. جائزة الإيديتنج هذه تعني بتقطيع الفيلم ووضعه في ترتيبه النهائي، ونتوقع هنا الفائز ايرشمان. ليش؟ لأنه الفيلم على رغم طوله إلى أنه الإيديتنج والبيسنج يخليك دائما متفاعل مع الشخصيات وما تشعر بالملل أبدا.
وممكن فورد في فيراري، لكن لا، توقعنا ايرشمان. افضل ميك اب وتصفيف شعر، والجائزه هذه تقدم للافلام اللي استخدمت الميك اب والهير ستايلينج عشان تعطي لوك لممثليها يناسب القصه وكان ابداعي. وتوقعنا في هذا الجان راحوا كاتيجوري 1917 1917 كانوا رهيبين، جوكر كان جيد، 1917 افضل تصميم ازياء، وهنا ما بين ايرشمان، جوجو رابت، وانس ابون تايم ان هوليوود، حنروح مع وانس ابون تايم ان هوليوود. افضل موسيقى اصليه او الاوريجينال سكور، والاوريجينال سكور باختصار هي الساوند تراكس او المقطوعات اللي تتعمل خصيصا للفيلم. ورغم روعه وملحميه مقطوعات 1917 انا مضطر اروح مع جوكر. موسيقى جوكر كانت من أفضل الأشياء اللي سمعتها في 2019. وبعدها أفضل أغنية أصلية، وهذه الجائزة تقدم لأغنية، يعني مو بس مقطوعة موسيقية، لا، أغنية عليها ليركس وناس تغني وكانت موجودة داخل فيلم. وبحكم إني ما شفت إلا توي ستوري أبى أقول توي ستوري، بس ممكن كمان فروزن، يعني فروزن دائما أغانيهم حلوة. أفضل تصميم إنتاج، ونعني بتصميم إنتاج أو برودكشن ديزاين هو الديكور، الأماكن، الغرف، كل شيء ممكن تشوفه في الباك جراوند من آرت وديكور خلف الممثلين. وهنا الاختيار حيكون صعب اللعنة. عندك ناس صنعت عوالم جديدة، The Irishman، Once Upon a Time in Hollywood وباراسايت. فإذا حختار ما بين Once Upon a Time in Hollywood وباراسايت، ساعدوني. باراسايت. أفضل فيلم حي قصير، وهذه كما هو واضح تقدم لأفضل فيلم حي تكون مدته أقل من 40 دقيقة تقريبا. وعالم الأفلام القصيرة هذا عالم ضخم، حتلاقي دائما الناس المهتمين فيه غالبا هم الناس اللي داخل صناعة الأفلام، وغالبا المخرجين اللي تفوز أفلامهم بأوسكار أفضل فيلم حي قصير تلاقيهم بعدها ينشهروا ويبدعوا في مسيرة الأفلام الطويلة. أفضل تحرير صوت، ساوند إديتنج، وهذه تعني باختيار جميع الأصوات من ساوند تراكس، من مؤثرات صوتية، من موسيقى، ووضعها وتحريرها في الفيلم ومدى تأثيرها لتوصيل مشاعر القصة. وما بين المرشحين هنا حنختار 1917. نيجي لأفضل توزيع صوت، ساوند ميكسينج، وهذه باختصار تعني بجودة الأصوات المسجلة أثناء تصوير الفيلم، أصوات الممثلين والأصوات اللي تصدر من حولهم. وهنا رغم ان احنا يعني شخصيا انا ما ركز كثير في هذه الاشياء اثناء المشاهده في جوده وتحرير الصوت، فورد في فيراري عمل جدا كويس، احس 1917 عمل اولسو كويس، وفي اد استرا الترشيح الوحيد لدا الفيلم في كل ترشيحات الاوسكار هنا ممكن. ونوصل لأفضل مؤثرات بصرية، فيجوال افكتس، وهنا وصلنا طبعا لكل شيء يقوم فيه الكمبيوتر عشان يخلي الفيلم أحلى وأحسن، من دي ايجينج، تكبير وتصغير، من صنع أصلا كاركترات جديدة، لرسم عوالم. وهنا عندنا ترشيح افنجرز اند جيم الوحيد، عندنا ذا ايرشمان في التكبير والتصغير، عندنا 1917، ذا لاين كينج مستحيل، ممكن افنجرز وذا ايرشمان على حسب، يعني صراحة I would go with Avengers. نيجي الآن لجائزتين كلها تعني بالنصوص، سيناريوهات الأفلام، وهي أفضل نص أصلي أوريجينال وأفضل نص مقتبس adapted. وفي الأوريجينال نتوقع Once Upon a Time in Hollywood أو 1917. على فكرة Knives Out أخذ ترشيح في الأصلي، Knives Out ما أتوقع Once Upon a Time in Hollywood. في المقتبس أتوقع بكل بساطة The Irishman، لأنه هو مقتبس عن رواية، بس كتابة ستيفن زيليان وصلت لنا نص جبار. وأما الآن أعزائي الفيلمرز وصلنا لجائزة الليلة، البيست بيكتشر، اللي يستلمها بروديوسر كل فيلم. وهنا طبعا نعني بالجائزة هذه الفيلم اللي بدع في كل الكاتيجوريز والفئات اللي تكلمنا عنها، الفيلم الكامل من كله. وما بين ال9 ترشيحات اللي موجودة في تمني وفي توقع. التمني كما هو معروف باراسايت، الكوري اللعين ده فعلا يستاهل، والتوقع هو 1917. 1917 فاز بالجولدن جلوبس والأكاديمية تميل إن هي تكون زي الناس.
ف 1970. ختاما أعزائي الفيلمرز في كل مكان، شكرا لحسن استماعكم لتوقعاتنا لترشيحات الأوسكارز عام 2019 اللي ستقدم جوائزها بعد غد في السيريموني في لوس أنجلوس هوليوود. الأكاديمية مؤسسة ضخمة وتحكمها سياسات ولوبيز مختلفة تأثر دائما في اختياراتها للأفلام الفائزة، واختلاف الأذواق والآراء شيء حتمي، فدائما نقول إنه ما تخلي أي شيء يأثر على اختياراتك للأفلام اللي تشوفها وتقييمك لها غير رأيك أنت وذوقك الشخصي فقط. وفيلمر ما أبو شيء، العيال يعني بيجتهدوا. سبسكرايب عشان يكون تواصلنا أسهل، لايك إذا أعجبك الفيديو، وقول لنا إيش توقعاتك للجوائز المهمة في الأوسكارز تحت في التعليقات، ودائما كون فيلمر. بس كيف الشرطة يا عبد الله؟